نيجي بعد كده نقول ان السهر بيدمر الحيوانات. كان في واحد بيصطاد بيبيع عصافير، جاب كام الف جنيه عصافير زينه عشان يبيعها، وقعد سهران طول الليل يدخن جنب العصافير. اسبوع اتنين العصافير كلها ماتت. العصافير كلها ماتت. ليه؟ دي مخلوقات بتنام بالليل وتستيقظ بالنهار، انت بوظت الساعه البيولوجيه بتاعتها، بوظت المناعه، موتها. نفس الكلام في البهايم. لو عندنا بهايم معروف انها بنصلي العشاء، والبهايم خلاص دخلت الحظيره او دخلت الزريبه. انت عاوز تسهر الحيوانات هتموتها. انت بتسهر البني ادمين بقى، بتعمل فيهم ايه؟ اذا كانت الحيوانات لو سهرت تموت. برضو نفس الكلام، المواد الحافظه بتدمر الحيوانات، وقلنا اللوحات الموجوده في حدائق الحيوان